ماريو بالنص ونحن اثنين على اليمين. نولع الليلة مع أكثر مجانين بالليلة جنون. حني ومني جو ليجو. جنوا معنا لآخر مرة لأنه آخر حلقة. هي آخر حلقة اليوم؟ هي آخر حلقة، بدي بطل شوفك من بعد. ليل جنون بالحلقة الأخيرة هالجمعة بعد الأخبار على ال MTV.